صباح النور البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اش اخباركم؟ المهم اليوم غادي دوزوا معايا واحد النهار واعر بجد. جيت هنا نوريكم ال outfit ديالي. المهم كنخرج لهنايا باش تكون الاضاءة وتكون ال qualité نتاع la vidéo زوينه. دابا اجي نشوفوا ال outfit بعدا هو الاولاني. يا ويلي وحلت، بلاتي وخليكم معايا. ها انتم، لبست هذيك السبرديله نتاع Nike، هذا السروال خفيف حيت بغيت نمشي لواحد البلاصة خصني نكون لابسه شي حاجة مريحه، وهاد ال tenue ديالو هكا صافي. المهم ال thème كله هو في البيج والكحل. شعري غادي نجمعو ولكن ماشي دابا، حتى الاخر. بقاو معايا باش تشوفوا ال surprise اللي غادي تكون اليوم في la vidéo. صافي انا خرجت دابا غنمشي لل Primark هي الاولى، غادي نتقضى منها. وحلت انا وجوج زغيبات. قلت لكم غادي نمشي لل Primark هي الاول، غادي ندور فيها بين ما تحل هذيك البلاصة اللي بغيت نمشي فيها، ماشي بتحل، بين ما يوصل ال appointment ديالي، حيت انا غادي نمشي لديك البلاصة مع الوحدة. تبسم. بسم الله، توكلنا على الله، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. Let's go. الجو بعدا زوين، خارجه الشميسه، بغيت تجيني عزيزكم يحط حدا Primark وديك الساعة غادي تسرح ليا مع راساتي. المهم احنا وصلنا البنات ال Primark، يلا نشوفوا واش كاين شي ساعه. نهزو ال sac. جيت الصباح بكري باش نلقاها خاويه. ها انتم شفتوا، تكون خاوية الصباح. نبداو من هاد الجهه، بسم الله. شوفوا عندهم هاد السيكليزمات هنايا دايرين 3 نتاع ال pound. انا صراحة تقريبا شاده اللوان كاملين، ماشي كاملين ولكن اغلبيتهم، حيت تيعجبوني للدار تحت الكسيوات ونتاع القطن فنين. شوفوا عاد بغيتو تلبسوهم مع تيشيرتات oversize. البنات صافي انا تقضيت، ما يمكنش ندوز ال Primark وما تقضى والو. غنخرج في حالاتي. دابا تقضيت وخلصت وداك الشيء وتفكرت بلي خصني واحد ال tenue، غنمشي نشري دابا ونمشي بحالي. البنات صافي ساليت انا دابا، غادي نمشي نقضي واحد الغرض اخر. عرفتي اليوم عندي عامر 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 ولكن متحمسه. واخيرا تيعجبني فاش تنخرج نفوج، والله هذيك الدار تتقنط. والحب ديالي انا في الماكلة هو هاد كوكورو، تندور دورو ونجي ليه، نجي ناخذ الماكلة ونمشي في حالي. المهم ما بقيت خديت والو حيت هما باقي لهم تقريبا واحد 3 دقائق وحلو وخصني نجلس نتسناو داكشي، ولكن ما عنديش الوقت باش نجلس نتسنى حتى نعاود نرجع ليهم. والشميسه والجو زوين، يا ربي تبقى بحال هكا لا تخيبني هاد النهار. بعدا ال off ديالي في الشميسه يدوز داكشي طرنز ابدا. انا كل نهار كندوز من حدا شي فيلا زوينه، غادي ندير الفلوس حبيبي، غادي نولي لاباس عليا. شوفوا هذا الشارع، هذا هو ال centre تاع برايتون، بحال تقولوا جامع الفنا المدينه، هذوك الدخاش اللي تيكونوا واعرين تيدخلوا لهم الناس. ايوا هي هادي دابا ولا البرانس ولا شي حاجة بحال هكا. شوفوا هادي راه السينما. علاش بقاو معايا نوريكم شي شويه. زوينة هاد البلاصه، كيعجبني ندوز منها. دابا راه مازال حيت بكري خاوية الدنيا. عرفتوا فاش يكون شوية فايت الحال، هنا راه شي بيت طرطق. شتا السينما ها هي هاديك، وهادي واحد ال restaurant. كاين واحد المحل هنايا سميتو مراكش، ها هو. فين ما كندوز تنقراه تنقول الله مراكش مدينتي الحبيبه. ها انتم مراكش House. نسيت واحد الحاجه، كنت عندي piercing في الدار وبغيت نبدلها، وقلت غادي نجي عند هادو اللي كيديروا ال piercing ونسيتها. شفتو بغيت نبدل هادي عادية وحده عندي نتاع الذهب، ما بغيتش نبدلها لراسي، خفت نبدلها لراسي ونمشي نخرج على نيفي بحال ما برات ليا، ولات زوينة هكا ولات cute. ايوا صافي حنا انا نسيتها. سبحان الله programmer تتعياي في الاخر تتنساي شي حاجه. ودابا الا بغيت نشري من عندهم piercing هما ويلي ويلي راه شي 100 ال pound للفوق. المهم خصكم تشوفوا معايا هاد البليصات، خصكم حتى نتوما تدوروا معايا. شوفوا ها نتوما كيبيعوا. هذا واحد ال coffee shop زوين كيدير هاد اللعيبات، ها هما شفتوهم، زعما très très raisonnable، تعطيها ترسل لك سنانك. شوفوا هاد غزال انا والله ديما انا فين ما كنخرج تنقول كون كان معايا شي حد نبقى نضحك انا وياه، تنبقى غادي كنضحك كي الهبيل تنهضر، ولكن heureusement كيعجبني نصور، كنبقى كنصور وكنهضر، كنبقاش خارجه ساكته. شوفوا المهم كاع داكشي نتاع المتاحف، المعارض، اي حاجه، زعما اللباس، زعما هذا ثقافات مختلفة في هاد الشارع كل وانت الغجريات، اللبسات الغجريات عقلتوا عليها، هاد الشيء نتاع النقره، هاد الشيء نتاع الدار، الاثاث الدار، المهم اي حاجة اي حاجه. انتم شوفوا البال everywhere، ها 3 ال pound فين ما مشيتو كتلقاو. بعدا اصلا هذا الشارع كله هو فيه البال، كله هو فيه charity. بقاو معايا غادي نوريكم. هادي restaurant pizzeria واعره، كيديروا البيتزا واعره. كنت واحد المره، ماشي مرة، تقريبا شي جوج المرات كليت فيها، زوينة زوينه. وشوفوا فين جات، راه تتكون عامرة عامره، حيت دابا الصباح حتى حد ما كيتغدى في هاد الوقيته. شوفوا تيشوفوني كنصور وما تيقولوا لي لا مسحي لا فيديو لا حتى حاجه. شفتوا حبيت هاد المكان، ديما كنجي ليه وتيعجبني ما تنسخاش منه. ها انتم شوفوا هاد ال building كي دايره، ويلي ويلي ويلي، هادشي باش يعجبوك بالرسومات. هاد الطواله كلها رسمين الحيوطه فيها، هنا عاطينهم le choix، كل كيعجبو اش يدير في دارو، ماشي زعما عاطينهم لون واحد موحد. شوفوا ويتي ويتي حدا الوليد قال لك هز الوريضات والرضا يا حنيني الشحم اللحم. وتا هذا البال ها هو شتو 5 ال pound 10 ال pound. البنات صافي انا مشيت لهداك المحل ديال ال piercing، قلت لهم راه عندي ال piercing ديالي بغيتكم هي تبدلوها ليا، قالوا لي 5 تاع ال pound. ولاد الحرام، كون حنا دابا في المغرب عندك piercing تاك وبيحيد لك ويبدل تيقول لك ايه سيري هانيه هانيه الدنيا هانيه، والله العظيم هادشي غريب عجيب عندهم يا خوتي. وانا البنات قالوا لي لا راه فابور عيطت تمشي عندهم ملي تيبدلوها وداكشي، تفوهي ما جبتهاش معايا، اما كنت دخلت عندها بدلتها دغيا ماشي مشكل، تنجي لكم vlog خصيصا بها هي. انا ديري فاش تنخرج ما تلقاش اللي يصورني، تنبقى تنوقف الناس تنقول لهم عافاكم صوروني عافاكم صوروني، ومساكن تيجلسوا كيشدوا ليا الخاطر كيبقاو تيصوروا تيقولوا لي ديري هاد ال pose، لا خص الشمس تكون ضربه ليك في وجهك. ايوا المهم ما ترجع للدار تنكون دايرة بوستات. المهم فاش تشوفوا شعري دار بحال هكا عرفوني راني حدا البحر. بلاتي نوريكم، مشيت لواحد البلاصة زوينة تتك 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 ما بقى والو. هاد البلاصة خصني نجي لكم ليها نهار بوحدو، ما غاديش ندخل لهنا ولكن غنمشي لواحد البلاصة قريبه ليها سميتها Brighton Palace Pier، ولكن ما ندخلش ليها اليوم. شوفوها كي دايرة، راه الداخل شحال كبير وشحال طويل وفي وسط البحر، كاينه في وسط البحر. قلت لكم ما ندخلوش ليها اليوم، غادي نمشيو لبلاصه اخرى. مستعدين المفاجاة؟ ها حنا قربنا. المهم ها هي جيت من هنايا نصورها لكم، شوفوها في وسط البحر وكبيره كبيرة كبيرة. المهم فيها كاع les jeux، فيها داكشي اللي كيخلع، فيها سميتهم كاع تنساو عليا، فيها دوك اللعب اللي كتقمروا بهم باش تربحوا الفلوس. عرفتوا الجو اليوم والله. ها هي اليوم فين غادي نلعبوا، راه بوكيت البارح بالليل en ligne، صورت حتى لاخر دقيقة وجالسه وانا نقول والله تندخل نشوفها واش كاينه. بوكيت لقيتهم خدامين اليوم وانا نقول صافي، صونيت على صاحبتي باش تمشي معايا ولكن خدامه وما يمكنش البنات تبقى تتسنى، ما حد الجو زوين راه لا فات برد الحال صافي هزني الماء. ها هي شتوها، فيها restaurant لتحت، شتيها. سميتها the Zip Bar. واعرة واعرة واعره. هادشي راه من نهار جيت وانا كنت نحلم باش نركب فيها، صافي اليوم جا النهار. المهم ها هي الدخلة ديالها، شوفوها كي دايره، فنه. انا غادي نسولهم، بقاو معايا. قالوا لي راه كيبداو مع الوحده. قال لي يمكن لك تجلسي في اي بلاصة هنايا، بغيتي تقهوي، بغيتي تجلسي، ما بغيتيش. المهم وتيبداو مع الوحده، تيبداو مع 12. المهم البنات، باش نشرح لكم، هما كيبداو مع 12، انا بوكيت مع الوحده. دابا جيت سولته، قلت ليه واش ممكن نبدا قبل ولا خصني ندخل في l'appointment ديالي؟ قال لي حنا كنبداو مع 12، ولكن بغيتي زعما بغيتي تبداي معانا، بغيتي تدخلي انت الاولى ماشي مشكل، بغيتي تجلسي حتى الوحده جلسي حتى الوحده. دخله من هاد البلاصة فين كنصور لكم، ها هي. دابا كنتسنى توصل 12 باش ندخل. ناري شحال انا متحمسه، ما يمكنش. ها هي الدخله، شوفوها شوفوها شوفوها. غادي نركب الفوق وبغيت نمشي لهيه، نتزلق نتزلق مع دوك السلوكه حتى نوصل لواحد البلاصة اخرى لهيها، شفتوها. المهم بالنسبة les prix، البنات اللي كاينين في برايتون ولا اللي جاو برايتون بيسولوني، ها هما les prix. single دايرة ب 18، dual زعما انت وصاحبتك ولا انت وراجلك ولا المهم انت وال partner اللي كاينه معاه ب 32، ولا بغيتو ديروا la vidéo ب 4 ال pound. انا خلصت single وزدت 4 ال pound، ضروري ما ندير فيديو، ما يمكنش نجلس بلا ما ندير فيديو. جيت حتى لهنا على قبل هاد la vidéo، على قبل هاد l'expérience. المهم الناس اللي كيعرفوني انا كنخاف من المرتفعات، ولكن هادي بغيتها بغيتها بغيتها، بغيت نجربها صافي من القلب الخالص. هاني نتسنى دابا باش تبدا. يلا بقاو معايا تاني. المهم كيشرح لينا دابا حيت على قبل الكيلوات، على قبل. Thank you. المهم اول حاجة تيخصك تجمعي شعرك، ما خصش شعرك يبقى مطلوق. انا جبت معايا الباندا. Les accessoires بحال الخواتم وداكشي كتحيديهم ولا كيلويو لك عليهم واحد اللصاقه. بالنسبة للكيلوات تيقول لك ما عقلتش شحال بالضبط، من التحت حتى ل 112 كيلو، وما تكونيش قل من 30 كيلو. انا عاد تفكرت، صافي انا تبارك الله فيا البركه. هذا ما كان، دابا تنتسنى. المهم ها هما علقوا لي هاد اللعيبه. Thank you so much, have lovely day. غادي نحط دابا ال stuff ديالي هنايا، اي حاجة ديالي. المهم ما خلاونيش ندي معايا التليفون حيت déjà انا بغيت نتصور. دابا نعاود نسولهم، صافي هكا وكنسد. كما هي غادي تبدا تلبس ليا دابا. Sorry guys. Turn around. I just one question. I pay for a video. Yeah, at the top you scan that into a barcode thing, and then you can scan with your phone afterwards to get your video. When I finish. Yeah, Okay. scan with your phone. Just put your hair lower because the helmet. Just have this in the back of your head. Tilt the chin strap, tighten it, and pause the two tabs. Alright, Tighten it. Like after. It's evenly spread out. So when it starts on the floor, so yeah. Oh no. It's no idea, was it? No worries. Oh god. Rotating. غادي نشارك معكم كل شيء، خليكم معايا. ناري البنات، ما يمكنش. عرفتوا انا مع اصلا كنتخلع، عارف غير علقوا ليا داكشي، قلبي بقى تيضرب تيضرب، قلبي بيسكت ليا بالخلعه. صافي قالت لي طلقي رجليك ليه، غير قالت لي طلقي رجليك، ما قلتيش نطلق، تنقول غنطلقها غادي تشتت. صافي هما يدفعوني وانا نمشي. هي فاش تكوني غادي ما كتحسي بوالو الصراحه، حتى كتوصلي ثاني لعند هذوك الاخرين، عرفتي تضرب ليك هذاك باش تتشدك ديك واحد السقطه، حتى وجهك تيدير درن. صافي تينزلوك وتيقولوا لك سيري على رجليك، تتعاود ثاني ترجعي. و la vidéo تيعطوك واحد la fiche كتعمريه وتيقولوا لك من بعد ساعة راه غادي يوصلك في الجيمايل. هادشي اللي كاين. المهم كانت expérience زوينة والله. بس خيت صراحة هي كتبغي تكوني انت وشي حد باش تضحكوا وتفوجوا فيها، ولكن حتى انا هكا كانت راسي كانت واعره، كانت خطيره. دابا ملي ساليت، heureusement ما كليتش قبل لا نطلع لهادي، كون تخلبطات ليا كرشي. صافي دابا هاني وصلت عاوتاني لكوكورو، غنجلس نعمر الكريشه، جاني الجوع. اش هاد الزهر هذا، ما عنديش هاد النهار مع كوكورو. مشيت عند الاول قالوا لي راه حنا باقيين سادين، جيت عند الثاني قالوا لي تقاد داكشي اللي بغيتي انت. دابا انا غادي نعاوتاني نرجع عند داك الاول اللي كانوا سادين، وما بغيتش نطلع حتى تما مع العقبة سخفانه، رجلي باقيين فاشلين. المهم هاني جيت لعندهم دابا، انا كناخذ ديما sweet and chili chicken. ها هو انا هذا هو هذا اللي كناخذ خصيصا، هذا كيعجبني صراحه. انا جربته مرة ما ثلاثة ما اربعه، وديما كناخذو بالنودلز، ما كناخذوش بال rice، كيعجبنيش انا اصلا الروز. البنات انا خديت كوكورو دابا، تصوروا لقيت عندهم عامر، ما لقيتش فين نجلس. او زيد جلست في واحد البلايصه كي طليريبه، راني دابا غادي ناكل هنايا. البنات انا جاني العطش وجيت ناخذ الماء، مع ديك الماكلة تجيب الجوع. صافي هكا غادي ندير finish and pay، no bag، غادي ندير كارت، نخلص كارت. انا دخلت دابا ل Marks and Spencer، انا دخلت دابا ال M&S ياك. شوفوا هاد الوريضات هادو، ويلي فنين، دايرين ب 16 pound. هادو هما اللي عندي في الدار، ولكن انا عندي في شوفوا هادو هما اللي قلت لكم كبار، بغيت نحطهم فسميتو هادي تاع الزيت والزيتونه. بغيت نشوف شحال الثمن، 25 pound. وهادي يمكن ليمونه، شوفوا حتى هي 25 pound. شفتوا عندهم هاد la partie تاع الورود فنه. ها انتوما هادو دوك ويلي بغيت نقول لكم ديال الميكا، ولكن ديال بصح نيت. هانتوما شوفوا انا شي ديال الهضرة هاد النقالزه هادو، شفتوهم؟ شوفوا هاد الحمراء، هادي هي اللي عندي في الدار، هاد الحمراء. والله الا شي بنات شي بحال ديال الميكا، ما تقولوش راه ديال بصح، غزالين. البنات انا جيت دابا ال Boots، ها هو باش نتقطع شي لعيبات. يلا واجيو نصوروا معايا شوية. هاني البنات هاد Rituals هادي واعرة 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 بزاف، surtout هاد الحمراء هذا عندي هذا خطير، ناري واحد الريحة فيه. ودابا جربت هاد الشيبي هذا حتى هو واعر، واك واك. شحال وانا كنقول غادي نجي لهاد The Ordinary، يلاه كتاب ليا خديت واحد اللعيبة تنمشي للدار وغادي نبارطاجيها معاكم. البلاصة المفضلة عندي هي جات les parfums، اجي نجربوا واش كاين هنايا، اش حاطه لينا هنايا. Daisy عندي هاد Daisy، ما عنديش هادي بالضبط ولكن عندي وحده اخرى. بلاتي وخليكم معايا نجرب هادي نشوف كي دايرة ونرد عليكم الخبر. هادي هي اللي واعرة، انا قلت نجرب هادي، صدقت مجرباهم بجوج ولكن هادي اللي زوينة. شفتوا باش تعرفوا هاد الحمراء اللي قلت لكم واعرة، شوفوا هي الثمن ديالها. هذا واحد ال pack صغيور دايرين ليه 27 pound، قولوا 28، وهاد الشيبيه دايرين ليه 20 تاع ال pound. الحمراء خطيرة عندي انا، هادي التحتانيه ديالها واعرة. هاني في الكاميرا غنديرو start، غادي ندوز هذا باش نحيدو ال sac ونسكانيو هذا. ها هو سكانيو هذا، ها هو صافي. Please insert or scan your Advantage card. You don't have any Select payment type. Use PIN pad to حنا دخلت ل Superdrug نشوف واش كاين هنايا. هذا تيقتلو بال design. عجبوني واحد هاد السيرفيتات هادو، جيت نشوفهم. عجبتني هاد ال survêt هادي، السروال مع الطوني ديالها والفوق ديالها، وهي السروال ب 69 ال pound. اويلي غالية بزاف، وانا نخرج بحالي كاع ما بقيت كملت الدوره. اصلا هاد Superdrug معروف عليها غاليه. شوفوا هادوك اللي الفوق كي دايرين زويونين. كاينه عاوتاني هادي، ولكن عجبتني هادي بالضبط اللي فيها سروال بيض والفوق فداك ال gris والزريق. البنات سمحوا لي، هذا لا يلا فقت من النعاس، عييت. المهم غدا ان شاء الله نبارطاجي معكم كاع داكشي اللي خديت من Boots Primark. شكرا لكم بزاف حيت بقيتوا معايا حتى لدابا. شجعوني بواحد abonné و j'aime الا جات على خاطركم. دوزو عندي انستغرام، راه حطيت البوستات اليوم تاع ال outfit ديالي ونتاع البلاصة فين كنت. مرحبا بكم، لا يخطيكم عليا. شكرا لكم بزاف بزاف. نتلاقاو غدا ان شاء الله ضروري باش نكمل معكم هذا ال vlog، ما بغيتش نطول عليكم.